علاش نبلوك؟ هات هنا عليك، هات هنا، هات تو نوريك فيك. هذا طيرة قاعدوا طيرة يا حنانة، طيرة سيدي خويا، طيرة طيرة. سيا ولد اختي ما فقوش. استنى، لا ينعرف شدم. اسمع، الطيرة وحضر هكا هو تموتوا كان على الهندي المقش. كويس يا وخي. اي هكاك من غير ما تدفعوا باكم رجعتوا رقدتوا. مرة حتى انا باش نمشي نعمل لها تعسيدة كالناس الكل من الصباح وانا مبربط ظهري تقز، كايني ماخذها باليطاش وهي بتزورني. اسمع انت اقعد يجي شك الطباخ اعلم. شافي شافي يا وليدي، شكون شافي شافي يحييلو، شكون شافي شافي حلالي، شكون شافي شافي زيد عاوز، شكون شافي شافي يحييلو، شكون شافي شافي حلالي، شكون شافي شافي اقربلي، شكون شافي شافي خلطلو، شكون شافي شافي شكون شافي شافي يا وليدي، شكون شافي شافي. تسعة متحامين في خلطة؟ لا لا، خلطة متحامية في تسعة. هكا تو نخلطك عليها. قول صباح الخير بس. صباح الخير. الصباح نهارك طيب. الله عليك ابو جمعه، نهارك طيب، صباح الخير. صحيح صحيح يا ابو جمعه. يا اخي الخلاص اليوم كان مش اليوم، غدوه ولا من بعد غدوه ولا الجمعة الجاية. الجمعة الجاية. بشوية ساعة اخر ملبس نغرب لوحدي. حق الرمل. شكون شاف الشاب ها وليدي، شكون شاف الشاب غربلو، شكون شاف الشاب زيد عاود، شكون شاف الشاب غربلو، شكون شاف الشاب نرتاح زيد عاود، شكون شاف الشاب تعسيله، شكون شاف الشاب ها حليلي، شكون شاف الشاب ها واخذي، شكون شاف الشاب في حاله فوق جمعه ضرب روحك هاو جانا. اسمر واحد وانت ابو جمعه ما هي مسجله دي. ارجع ليك مستور عيط ليك، ارجع. هكاك عاونوا خويانك مش كياك ابو جمعه. واش بيه ابو جمعه؟ لا شيء ما بيه. مالا شاف قال لكم جروا اليجور. السيمان. واش مدخلنا في السيمانة؟ هذه مسجله. الشيف قال لكم جروا اليجور. قلنا يحفظ اليجور. هاي يا جماعة حطوا بالاتكم. هاي جرني يا جر بو ستة جر، جرني يا جر بو ستة جر. الشيخ حاضر حتى جر، جرني يا جر بو ستة جر. والشيخ حاضر حتى جر، جرني يا جر بو ستة جر. والشيخ حاضر حتى. بشوية بشوية بشوية. أخذ جروا في الياجور ولا دوروا في الزيرو؟ لا لا دوروا في الياجور. بشوية ساعة. وش هي ذاك؟ هذاك يزور. مش هذا. هذاك. هذاك النوطة يزور ذين. راح راح. هذه ما تكون كان عملتك انت. إيه؟ مش حطب هذايا. انا بتاع الشرطي الاخر. ما زلتوا تراكلكم في التاي. هو انت وين تشوف فيه انت التاي تو؟ عليه ليه زاهي؟ هو اللي شاف منبه علينا قال التاي ما يدورش، ما عدتوش طيبوه، بطلناه ما تشوفوا هنا خلاص. هكا ولا يا جماعة؟ يا نعم يا جماعة، الشاف نبه علينا ما عادش طيبوا التاي، ما عادش طيبوا التاي. كلمة رجال هذه يا راجل. هيا في لماء. مسك هذا معانا. واش مدخلك؟ تحكم فيا؟ يحكم فيك ربي. باهي. هاي اسمع، ارجعوا اخدموا على ارواحكم، اش عندكم فيه؟ عارفوا وين ماشي لا. ايوه مشى على روحه ارتحنا منه. الزاهي ولد عمي. اخي مش تعمل لنا برا التاي الصباح، راه الواحد عليه ظلامته. استنى استنى يبعدك الصباح. حبيبي ذيب كل ملح. ايوه ولد اختي برا طلع فوق انت. عز مليح لعله يرجع ولا يجي على غراض الشيخ. ما تطلعش فوق للسطح هنا على السرير وما تركوش الشيخ. عز مليح. هاي هات معون الصنعة هنا. والبراد. صحيت وخلطت. وليش على النار. ولا مشارك بالسكر. لا ما عنديش فلوس، نشرب من البراد الثاني. اخي وقتاش وين يخلصونا؟ يزي طبعا يخلصونا تقول عليك تاخذ في الملايين. مد شد ها 200 فرنك من عندي ناموسيه. وهم الصرفات اللي عندي زيدوا خذوهم. صحي مد هنا برا انت خاف واحد فين جيب لنا 300 والبقية خذ بيهم حلوة فليو. يا وريم الفيا يا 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 لا على هنا يا خاوي العايب وانا احيش لا يا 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 لا على يا حما عريسان اليوم. ما يحضرش الدريب برك. هيا ازاي هاو كاس من البراد الاول على كيف كيفك. لا ما بتعرفني ما نشرب كم البراد الثاني. اي عادة سميت اعطيني كاس حتى يجي الخلاص. استنى يشرب غيرك. وانا لا. ايوه يا جماعة. يا شيخ لا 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 مش هو كده. جاش ثبت روحك المرة دي، جا ولا ما جاش؟ بالك مو جمعة، ثبت مليح، تنفق واسمع على كتر التاي. واش عملنا نحن؟ أنا من الصباح ونحن نتخيل، هاي الناس كنت تتخيل. واش يمشي ردونا هذا يا الشيخ؟ على كتر التاي. هو نهار كامل يشرب في التاي في القهوة. ما الحكاية ذي بتاع الشيخ؟ شفت العوش بتاع العباد هذي. يا حليلي الشيخ يا يعطيكم الصحة، هذه الخدمة ولا بلاش. هاي سيدي عندكم نهار من عند الشاب منقوب. انتم محسوب اول نهار ولا اخر نهار. اش تعمل غاد؟ يا خليك خدك وليك تهبل ركايبك مرة واحدة. انت عندك نهارين من عند الشاب راحة منقوبين. هشاف هشاف الراح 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 انا اشوف. شوف هنا شوف 70 وتلحق قصي. هشاف هشاف السماء واش فيه؟ واش فيه السماء؟ واش فيه السماء؟ ترى واش فيه؟ واش فيه؟ ها هشاف ها stop stop خدمة بس. السماء خارج من هنا. يا جماعة اللي عنده باب، اللي عنده بيوت، اللي عنده مسح، اللي عنده عصار يجيبها، اما صار بلا السماء تهز وانتم راكبين هزموا الواقع. السماء كان هنا او من قبل ولا السماء حتى واحد ما يحصل هذا السماء. ها استنى يا شيخ اخي اليوم الخلاصة. اليوم الخلاصة خلاص خلاص انا خليه يخدم يا شباب والسماء تهز من هنا يا شباب. هكا تو كلام يشتري منه. هاي نتبعوا خط هاو ماشي من هنا. امشي في المشهد علاه الفي علاه. شفت يا شيخ ونحن قاعدين نبلوا بالرمز. شيف شيف مازال مكمل. يا شيف شيف من هنا شيف. الراح جاي الراح الراح يا شيف الراح الراح. شاف معايا الراح الراح. امشي طول امشي طول مازال يا شيف وخويا الراح. الراح جاي الراح الراح. استنى يا شيف خط وخط اخر يا شيف ومن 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 هنا. هاي نكتبوا روحنا جماعة يمشوا من وجماعة الاخرين من. فكرة هايلة يا الزاهي. بالحق شدك وش هي ضي؟ تلكي وجهي تلكي وشي تنزل على الفيسة تطلبني وقت اللي تحب. طيب شفتك تتحدث به انت وكابو جمعة. بالضبط. وين ابو جمعة؟ اخي نزلك ولا تسهلني يا شيخ. ما نعرفش وش ابو جمعة. ما نعرفوش كيفاش يا جماعة. اللي يحب يمشي مع الشيخ يمشي مع الشيخ، واللي يحب يمشي معي يمشي مع الشيخ. هاي هاي هاي. السمان مثل الموسط. طب باهي باهي تسمع فيا؟ الو الشيخ تسمع حاجة؟ انا مازلنا نتبعوا في الخط، مازال متواصل. انا واصل. حاضر. هاي هاي يمشي. السيمان وفاء. هاي ارجعوا انتم من ارواحكم. هاي الشاب خلاص اليوم. خلاص برا، ارجعوا انتم من ارواحكم، تو وقت خلاص هو. هاي برا وخدموا. استنى استنى شاب، يهو السيمان مستناش وعامل الدورة الهاتفة. ماذا نواصلوا؟ ايش عملت؟ الخط مازال متواصل ونحن انا قاعدين ندوروا في البلاد. لا بالنسبة لنا احنا قاعدين نتبعوا في الخط. وانا باش نكملوا. لا الشاب هذاك السيمان ابيض، هاو السيمان من هنا بتاعنا. هاو ثابت هذاك السيمان بتاعنا. ثابت. هلا نتبعوا الجري. هكا هو خط السيمان وفاء. هاكا اللي يصب في حفرة. ارتحنا. هاي فرق. زاهي يا زاهي. الو شكون معاي؟ معاك الشاب. وش عملت؟ الخط بتاع السيمان وفاء لقيناه يصب في حفرة. في حفرة؟ اسمع الشاب، السيمان عنا نحن هنا مازال متواصل. الجماعة على شكون يعدوا فيه؟ هو هبطوا السيمان للدهليز وعاودوا طلعوه مع شكون طايحين. يا بوي سيب عليك يا الزاهي من السيمان. كيفاش يا شاف نروحوا كاكا نكملوا البنية بلا سيمان؟ ما هي ترخ. كيش يهمك فيه سيمان، بر اخدم على روحك. اسمع يا شاف، لا قررت مواصل. يا الزاهي افهمني بالكدا، ارجع لخدمتك وبرا طيب على روحك تا كيما تحب، وحتى نهار المنقوب ما عادش منقوب باش تخلص فيه. اش هي يا شاف حتى وخلينا نواصلوا عاد، خلينا نشوفوا خيرتها وين. طيب عليك يا الزاهي واخدم على روحك. مازال مكمل الخط وتفحوا هيك. زاهي وش تعمل؟ تبعوا في الخط. فما خط؟ خط السيمان. تو هك خلينا الشانتي وقاعدين تداوروا. نداوروا. تودي راهي مسجلة ذي. مسجلة المرة ذي، مسجلة عليك انت. الو السيف. شبيك اش تحب؟ الخط وفاه والسيمان وصل لبلاصته. اي لقيناه. شفت منين مشينا نحن؟ على اليمين هكاك تمشي طول، من بعد الدورة الثانية على اليمين. انا لقينا ابو جمعة هنا راهو. برا اجري بجرته، اجري ما تسيبوش يجيبوني الشيخ. هاي يا شيخ. ايش بيكم؟ ايش ثم؟ هاو السيمان وصل حتى لهنا. هي عاد شبيك؟ هاي ومن هنا طلع هنا، ومن هنا مشى غادي، ومن غادي تعدى طول للليجي. وش يهمنا فيه السيمان مشى للليجا ولا مشاش؟ هاي والكاميون هذيا ماشي كاميونتك. لا مثبت. زيد اخزر لها مليح. هاني نخزر مش كاميونتي. ماشي كاميونتي. برا ماشي كاميونتي. يا اخي تحب تلصقها فيا بالسيف؟ ومن وقتاش انت وليت طول لسانك معايا؟ هات هذاك من هنا. سامحني يا شيخ، ما لما تكون كان كاميون بو جمعه. ممكن. وبو جمعه عنده فلوس باش يشري كاميونه. يا جماعة ابو جمعه عنده كاميونه؟ لا ما عندوش. هاو وقتاش كتبها؟ تو كاميونتك ولا يا شيخ؟ ماشي كاميونتي. برا ولد اختي يطلع في الكاميون. برا ماشي كاميونتك. وازاي وش تعمل؟ ازاي؟ يا زاهي والماشي ما قلت ماشي كاميون. يا زاهي انت راك ما فهمتنيش. لا فهمتك، خلي نتايعك عندك. بالنسبة للكاميونه كاينها متاعي. اما بالنسبة للسيمان ما نعرفش فين جاء. مالا ما دام الكاميونه كاينها متاعك، حتى نحن كاينها هزينها المول المول. ازاي؟ زايد انت ولد اختي انت. يا زاهي راني الشاب. كاكاوية في عزوز وحولي، حتى كاكاوية في عزوز وحولي، حتى.